يلا تبع. دونك غنديرو واحد ديسكريبسيون واخا. دونك غنديرو ماذا ديسكريبسيون. قال لك décrire ou la décrivez l'évolution de la concentration de la phosphocréatine et de l'ATP. تبع معايا مزيان. تبع معايا الله يرضي عليك. تبع. دونك قال لك décrire l'évolution ديال la phosphocréatine وديال اش اخر وديال ماذا ديال l'ATP واخا. تبع معايا. دونك اش غادي نديرو هنايا؟ تبع الله يرضي عليك. تبع. دونك اول سؤال هي الديسكريبسيون. اون فا ديكريغ الله يرضي عليك ديسكريبسيون. ما تبقاش تخربق لك الديسكريبسيون. دابا اش غنديرو اون ديسكريبسيون واخا. ديكريغ l'évolution de la concentration de l'ATP. Donc c'est une description. La description. السؤال الاول عاطيني اون ديسكريبسيون وعاد واش من مورا غندير ديدكسيون. دونك ما كتبانش. دونك السؤال الاول شنو؟ سي اون ديسكريبسيون واخا الوليدات وتصنت ليا قال لك ديكريفي ليفوليسيون ديال لا تي بي والفوسفوكرياتين. نوصفوا التغير ديال الفوسفوكرياتين وديال لا تي بي واخا. اش غادي نقول لهم بسهوله تامه؟ عقلوا على هذه الكلمه مزيانه لي بيوف. عقلوا على هذه الكلمه اون رومارك. ملي يقول لي دير ديسكريبسيون بدا اون رومارك. اشنو كنشوف؟ اون رومارك. اون رومارك نلاحظ. اون رومارك واخا. اون رومارك كوا؟ اشنو كنشوفوا الوليدات هنايا؟ اون رومارك كوا واخا. اون رومارك كو او فور اي ا ميزور يعني في نفس الوقت او في نفس الان au fur et à mesure que l'intensité de l'exercice وتبع معايا l'intensité ديال l'exercice هذا l'intensité de l'exercice musculaire كل ما تزادت كل ما لو طو ديال لا فوسفوكرياتين او لا كونسونطراسيون ديال لا فوسفوكرياتين diminue alors que l'ATP كيبقى stable alors que la concentration d'ATP reste stable واخا. دونك الفوسفوكرياتين كينزل واخا و l'ATP كيبقى stable. صافي الوليدات واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ دونك اون رومارك واخا غنقول اون نلاحظ اون رومارك. وتبعوا الوليدات راه عندكم مشكله ولي بيوف. راه عندكم مشكل في القراءه ديال لي كورب. راه ما كديروش لا بون ليكتور. راه كتبقاو غير تزروطوا تصنتوا مزيان ما يبقاوش يحيدوا لكم في لي نوت. خذوا هذه كتبوها عندكم اون رومارك. ملي كيعطيوني ندير ديسكريبسيون كنكتب اون رومارك نلاحظ اش كنشوف. اون رومارك كوا كو اون رومارك كوا اشنو كو كوا au fur et à mesure. أعطيكم كلمات زوينة تبقاو تستعملوها. au fur et à mesure que l'intensité يعني كل هذه au fur et à mesure هي كلما يعني تزادت l'intensité de l'exercice. au fur et à mesure que l'intensité ديال اش؟ l'intensité de l'exercice واخا que l'intensité de l'exercice مالها يعني اشنو غنقولوا ليها؟ augmente شنو كيطرى ليا؟ لو طو دو لا فوسفوكرياتين او لا concentration هاهي la concentration de la phosphocréatine مالها diminue ولا بغيتي تقولوا لي فالور راه مزيان. الا بغيتو تقولوا الفالور راه مزيان. لا ما نقولش غونوفيلمون ما نقولوش دابا. انا كندير غير ملاحظه ديال الوثيقه ديسكريبسيون. هذه نزلات هذه بقات ستابل. هذه ال ديمينو هذه كتبقى ستابل سالينا. ما تبقاش تزيد من راسك. هذيك راه ديدكسيون. لا تي بي كيطرى لي غونوفيلمون هذيك راه ديدكسيون استنتاج. هذاك راه استنتاج الوليدات. ملي كنقول كاين غونوفيلمون ديال لا تي بي هذاك راه استنتاج ماشي ديسكريبسيون. هذيك الله يرضي عليك. دونك تبع معايا مزيان. كنقول اشنو كيطرى ليا؟ l'intensité de l'exercice augmente, la phosphocréatine diminue alors que
شنو عندي الوغ كو شنو هو لا كونسونطراسيون انا كنختزلها بهذه المعقوفه. لا كونسونطراسيون ديال لا تي بي غيست كتبقى كتبقى ستابل مستقره، كتبقى ستابل واخا. وإلا بغيتو تزيدو لي فالور هنا كانت 60 مليمول بار كيلوغرام ونزلت الفوسفوكرياتين حتى وصلات تقريبا 15 مليمول بار كيلوغرام، الوغ كو لا تي بي كانت في 20 وبقات بريسك في 20 مليمول بار كيلوغرام. صافي الوليدات. دونك هذه هي ديسكريبسيون، هذه اون بون ديسكريبسيون فيها اون ريمارك نلاحظ كلما تزادت لي لانتونسيتي د ليكزرسيس كل ما لا فوسفوكرياتين كتنزل ديمونو، الوغ كو الاي تي بي الكونسونطراسيون التركيز الاي تي بي كيبقى مستقر ستابل. الله يرضي عليك. صافي الوليدات. يلا تبع معايا الله يرضي عليك. دابا اش غنمشيو غنديرو الجزء الثاني من السؤال. الجزء الثاني من السؤال اللي كان يتمحور على واحد الديديكسيون. قال لي من بعد كو ديدويزيفو دونك نكتب ليه ديدكسيون، غنكتب ليه ديدكسيون وغادي نجاوب ليه. غادي نكتب ديدكسيون وغادي نجاوب. واخا الوليدات. دونك ديدكسيون تبع معايا الله يرضي عليك. دونك ديدكسيون استنتاج. اشنو غادي نستنتجو هنا الوليدات؟ اشنو غادي نستنتجو؟ الله يرضي عليكم اشنو غادي نستنتجو؟ شنو هو الاستنتاج اللي عندي هنا؟ هو انه تبع هادشي راه مهم. تبع. دونك ديدكسيون اش غادي نقول؟ كل ما واخا الفوسفوكرياتين كتنزل لا تي بي كتبقى هي. يعني شنو كاين واحد الجديد ديال الاي تي بي، واحد الغونوفيلمون ديال لا تي بي. واخا غونوفيلمون ديال لا تي بي كتجدد. واخا دونك كاين ان غونوفيلمون ديال لا تي بي. صافي. دونك الفوسفوكرياتين كتنزل لا تي بي كتبقى مستقره. هادشي ما خاصنيش ندوكرو في الديسكريبسيون لان الديسكريبسيون غير ملاحظه. هادشي خاصني ندوكرو في ديدكسيون في الاستنتاج. دونك شنو غنقول ليه في الاستنتاج؟ اون ديدوي نستنتجو اون ديدوي كو لا تي بي est renouvelé يتجدد renouvelé par la voie anaérobique كيتجدد عن طريق المسلك اللاهوائي ديال الفوسفوكرياتين. لا فوا انايروبيك دو لا بي سي لا فوسفوكرياتين. صافي الوليدات. دونك هادشي اللي دير الوليدات. دونك اون ديدوي كو لا تي بي كيتجدد ليا عن طريق المسلك اللاهوائي ديال الفوسفوكرياتين. لا فوا انايروبيك دو لا فوسفوكرياتين واخا اولا اي ريجينيري باغ لا فوا ديال الفوسفوكرياتين. دونك هاد الفوسفوكرياتين كتنزل واخا باش نصايبو لا تي بي. كنستهلكو الفوسفوكرياتين باش نصايبو لا تي بي. وإلا عقلتو على لا رياكسيون مزيان راه هي عندي شنو هي الفوسفوكرياتين الوليدات. ملي كنزيد الفوسفوكرياتين كنزيد عليه اشنو؟ كنزيد عليه لا دي بي راه كيعطيني كرياتين زائد ا تي بي، وبالتالي كنكون جددت الا تي بي. الا تي بي غادي يبقى مستقر لانه غيطلع وانا كنستهلكو، والكرياتين مالو اش كيطرا ليه؟ كينزل. دونك الا تي بي كيبقى يتجدد، الفوسفوكرياتين كينزل كيولي سو فورم ديال الكرياتين. صافي الوليدات. حسب التفاعل هاد لا رياكسيون هادي. صافي الوليدات. يلا نمشيو نكملو. عقلوا على هاد التفاعل مزيان. هاد التفاعل راه مهم بزاف. واخا يلا كملوا الوليدات. كمل. شنو عندي اخر؟ ما قالوا لي لا جوستيفيكاسيون لا والو. قال لك décrivez l'évolution de la concentration de la phosphocréatine et d'ATP، ومن بعد قال لك que déduisez-vous. قال لك دير لي واحد وصف. واخا دير وصف ديال التطور ديال التركيز ديال الفوسفوكرياتين وديال الا تي بي. واخا ها هو الوصف درناه، ومن بعد قال لك دير لي استنتاج ديدكسيون. ماذا تستنتج؟ ها الاستنتاج. واخا راه لا فوا ديال الفوسفوكرياتين راه فوا انايروبيك عباد الله. لا فوا ديال الفوسفوكرياتين راه انايروبيك. هذا راه غلط فادح عندك ديروه. ملي كنقول فوسفوكرياتين راه لا فوا الى انايروبيك ما كتحتاجش الاكسجين.
لا فوا ديال الفوسفوكرياتين راه انايروبيك. وفاش غنبغيو في التسلسل ديال التمرين غادي نشوفوا بزاف ديال الحوايج الوليدات، غادي نشوفوا بزاف ديال الحوايج مهمين. يلا تبع معايا، تبع الله يرضي عليك، تبع. يلا. دونك شنو غادي نديرو دابا؟ اش غنديرو الوليدات؟ غنمشيو دابا للكورب الثانيه والثالثه. صافي يلا تبع معايا دوكيمون 2. واخا دوكيمون 2 اش قالوا لي فيه؟ قالوا لي واحد لو سبورتيف غنعبروا عنده اون ميزوري لا كونتيتي ديال الاكسجين كونسومي، غيعبروا الكونتيتي ديال الاكسجين اللي كتكونسوما ولو طو ديال الفوسفوكرياتين حتى هو كونسومي. واخا او لا لو طو ديال الفوسفوكرياتين بريزون دون لو موسكل فواحد ليكزارسيس فيزيك دانتونسيتي موين، واحد ليكزارسيس فيزيك اللي لانتونسيتي ديالو موين. واخا دونك اش قالوا لي السؤال شنو هو؟ عاوتاني رجعت لي ديسكريبسيون. اشنو غنديرو ديسكريبسيون؟ ليفوليسيون سيمولتاني دو لا كونتيتي ديال الاكسجين كونسومي اي لو طو ديال الفوسفوكرياتين. واخا شنو هو السؤال؟ دونك انا غنمحي هادشي صافي، سكريني هادشي الله يرضي عليكم، سكريني هادشي غادي نمحيه. يلا الوليدات هادشي غادي نمحيه، يلا سكرينيو. واخا يلا الوليدات، يلا. دونك تبع يلا تبع. دونك اش غادي نقولوا هنا الوليدات؟ اش غادي نقولوا هنايا؟ تبع معايا مزيان. دونك شنو عندي؟ دونك تبع معايا مزيان الله يرضي عليك، تبع معايا مزيان. décrivez l'évolution simultanée de la quantité ديال الديوكسيجين كونسومي. واخا دونك غنديروا اول حاجه ديسكريبسيون الوليدات، عاوتاني ديسكريبسيون. دونك ما كتبانش هنا، نمشيو نهبطوا شويه. دونك ديسكريبسيون ديال اش الديسكريبسيون الوليدات؟ قال لك ديسكريبسيون ديال اش الديسكريبسيون اللي غنديروا؟ ديال ليفوليسيون سيمولتاني. ايفوليسيون سيمولتاني ديال اش؟ ديال l'évolution واخا simultanée واخا l'évolution simultanée ديال اش؟ l'un décrire l'évolution simultanée de l'oxygène et la phosphocréatine. قال لك وصف لي ديسكريبسيون ديال التطور واخا اللي عنده علاقه ديال الاكسجين والفوسفوكرياتين اللي كاين بعلاقه بيناتهم. واخا دونك تبع معايا مزيان. دونك ابخي عندنا اوغمونطاسيون بروغريسيف. نشوف الاجوبه. ستابيليتي تاع الاكسجين، فين هي ستابيليتي تاع الاكسجين؟ بس توضح التلاميذ علاش النقطة ديالاش بالسؤال بالمعلومة اللي غادي يحدد باش يجاوب. ميرسي بروف المجهود حسناتي. مرحبا. دونك تبعوا معايا الله يرضي عليكم. دونك هنا شنو عندي لو طو ديال الاكسجين. هنا حضيو مزيان، سمعوني الوليدات مزيان الله يرضي عليكم. هاد لي كورب ديال الاكسجين حضيو معاهم، هاد المنحنيات ديال التطور ديال كميه الاكسجين حضيو معاها. بعض المرات كيقول لك الاكسجين المستهلك. واخا دونك واحد لاكورب ديال الكونسوماسيون ديال الاكسجين، اذا كانت كطلع راه كونسومي الاكسجين، يعني الاكسجين كينقص كيتكونسوما. واخا دايره بحال بعض ديال الريدكسيون دوكسيجين. بعض المرات كيقول لك شي حوايج اخرى حضيو معاها. اشنو كتعني الله يرضي عليكم؟ حضيو مع الكلمه، قراو بتأني، قراو بشويه. راه هاد الشيء هذا راه كيبغي تقرا. واخا بعض المرات كيكونوا شي دراري ولا وليدات كيجاوبوا مزيان فاهمين الاس في تي، ولكن في الجواب كيزرب وكيلعقها كيجيبها في راسو. واخا دونك اش غادي نديرو هنايا بالنسبه لهاد لاكورب هادي؟ اش غادي نقولوا ليهم؟ في الديدكسيون او الديسكريبسيون غنقول لهم عاوتاني ديك الكلمه ديالنا، ديك الكلمه الزوينه اون remarque quoi؟ اش كنشوفوا؟ اون remarque quoi؟ اش كنروماركيو وليدات؟ انه لو طو ديال الاكسجين
لو طو دو لوكسيجين. شنو هو شمن الاكسجين اللي عاطيني هنايا؟ شنو هو؟ au cours de l'exercice on remarque que au cours de l'exercice au cours de l'exercice au cours de l'exercice شنو كيطرا؟ au cours de l'exercice il y a donc il y a شنو اللي كاين؟ il y a une consommation. هذا راه استهلاك ديال الاكسجين. une consommation استهلاك une consommation ديال اش هاد لا consommation؟ une consommation de quoi الوليدات؟ une consommation وتصنتوا مزيان لي مول اللي كنستعمل باش تستعملوهم. ما تبقاوش تصنتوا العربيه، ما تبقاو لي بيوف، ما تبقاوش تصنتوا العربيه بزاف في الاجوبه، راه غتخرج عليكم. خدموا بحال هكا، فكر بحال هكا، اون ريمارك، اون كونستات، واخا بهاد الكلمات هادو، واخا لوغ دو شي حاجه بحال هكا. ادوات الربط حفظوها باش تستعملوها، كتبوها في ورقه وحفظوها، واخا نقدر كاع نحطها لكم في بوست تحفظوها الله يرضي عليكم. L'exercice, il y a une consommation ديال اش consommation d'oxygène او لا ديال الديوكسيد دوكسيجين. واخا ها هو هذا تا وحفه زيد une consommation ديال l'oxygène. واخا الوليدات une consommation ديال l'oxygène صافي. انا كندوي على au cours de l'exercice. لو روبو راه مشى، لو روبو راه كانت ستابل ابري من مورا ليكزيرسيس فيزيك. هذا هو الغوبو، واخا هذا هو الغوبو كانت ستابل. مي ابري ليكزيرسيس فيزيك، ملي بدا عندي ليكزيرسيس فيزيك بدا كيتكونسوما الاكسجين. ها هو طلع، ملي كيطلع بحال هكا راه كيتكونسوما، حيت لا كورب اللي عاطيني قال لي هاد لا كورب كوريسبون على لا كونسوماسيون دوكسيجين اون فونكسيون دو طون، واخا وهذه il correspond à la taux او لو طو باردون لو طو دو لا فوسفوكرياتين، يعني الكميه ديال الفوسفوكرياتين اون فونكسيون دو طون. صافي الوليدات حاولوا تعرفوا تقراو لي كورب، واخا راه لا كورب اللي مشيتو قريتوها قال لك لا كونسوماسيون ديال الاكسجين، لا كونسوماسيون، واخا صافي. دونك لا كوشيان سبورتيف اون ميزور لا كونتيتي دو كونسومي. اش داروا القياس ديال الاكسجين اللي كيتكونسوما اللي كيتستهلك. هذا راه الاكسجين كيتستهلك، واللي عرفوا تقراو لا كورب الوليدات، واخا يلا زيدوا بارطاجيو اللايف الوليدات الله يرضي عليكم. اللي داخل دابا زيدوا بارطاجيو اللايف. يطلعوا بغينا نطلعوا ل 200 بكلشي كاع لي بيوف اللي عندهم حانسين خصهم يدخلوا. الله يرضي عليكم بارطاجيو اللايف لو ماكسيموم كاع اللي كانوا كيتبعوا معايا وديما متبعين معايا زيدوا بارطاجيو اللايف، واخا بارطاجيو اللايف على الجهد. يلا دونك il y a une consommation ديال الاكسجين، واخا كيتكونسوما ليا الاكسجين. وشنو عندي اخر الوليدات؟ شنو عندي اخر؟ تصنتوا ليا مزيان. une consommation ديال l'oxygène et puis شنو كاين avec تصنت مزيان كيفاش غادي نربطها مع الفوسفوكرياتين. avec quoi؟ avec تصنت مزيان avec شنو غنقول لهم؟ une diminution ديال اش؟ diminution ديال الطو ديال الفوسفوكرياتين، diminution ديال الفوسفوكرياتين. راه في نفس الوقت الاكسجين كيتكونسوما الفوسفوكرياتين كينقص، واخا الاكسجين كيتكونسوما الفوسفوكرياتين كينقص. تصنت ليا مزيان une diminution de la phosphocréatine، واخا avec une diminution ديال اش؟ ديال الفوسفوكرياتين، ديال لو طو ديال الفوسفوكرياتين. نكتبها diminution du taux de la phosphocréatine. صافي. ابخي شنو قال لي حط واحد ليبوتيز، واخا حط اون هيبوتيز. قال لك ساشون كو لو رونوفيلمون دو لا فوسفوكرياتين نيسيسيت لا تي بي. قال لك علما ان التجديد ديال الا تي بي كيحتاج لا فوسفوكرياتين، واخا او لا التجديد ديال الفوسفوكرياتين كيحتاج لا تي بي. قال لك علما ان التجديد ديال الفوسفوكرياتين، واخا الكرياتين اللي بغينا نردوها فوسفوكرياتين خاصنا لا تي بي، صافي. دونك لا تي بي هي اللي كتخلينا نردوا الكرياتين على سوفورم دو فوسفوكرياتين. قال لك علما ان التجديد ديال الفوسفوكرياتين كيدار بلا تي بي، واخا قال لك من بعد شنو قال لك
sachant que le renouvellement des phosphocréatine nécessite l'ATP, proposez en justifiant votre réponse une hypothèse explicative de l'évolution simulée dans le document 2. قال لك عطيني واحد ليبوتيز اللي غتفسر لي علاش هذا الشيء هذا. واخا حنا غنحط واحد ليبوتيز وتبع معايا مزيان. تبع معايا مزيان الله يرضي عليك. دونك تبع معايا. دونك اش غادي نقولوا؟ تبع معايا الله يرضي عليك. اش غادي نقولوا الوليدات؟ دونك l'hypothèse الوليدات. واخا اش غادي نقولوا في ليبوتيز الوليدات؟ اش غادي نقولوا؟ راه البي اي هانتي اتي بي ياك، وهنا عندي الكرياتين غتحول للفوسفوكرياتين، واخا حتى لهنا مزيان، وهاد الاي تي بي غيولي ا دي بي، وديك البي ديالو راه هي اللي تزادت للكرياتين، هي اللي تزادت للكرياتين باش ولا فوسفوكرياتين. صافي هذه هي لا رياكسيون اون رياليتي. يلا دونك اش غادي نقولوا في ليبوتيز؟ دونك ليبوتيز اللي كنقول هنا لا تي بي تصنت مزيان، لا تي بي مالو nécessaire، l'ATP nécessaire au renouvellement ou pour l'ATP اللي كنحتاجو pour le renouvellement لتجديد le renouvellement، واخا اللي كنحتاجو الرونوفيلمون ديال اش؟ رونوفيلمون ديال لا فوسفوكرياتين، دو لا فوسفوكرياتين. تصنت مزيان. كيجيني منين؟ بروفيان هاد لا تي بي اللي كنديرو بيه تجديد ديال الفوسفوكرياتين كيجي منين؟ بروفيان. عقلوا على هاد الكلمه اولا هاد لو فيرب بروفيان منين؟ دي رياكسيون، كيجي من لي رياكسيون التفاعلات. provient des réactions. Une réaction. Les réactions aérobiques. Les réactions aérobiques. يعني les réactions aérobiques يعني اللي كيحتاجوا la consommation de l'oxygène. La consommation de l'oxygène. Hein? C'est-à-dire, on parle de la respiration. On parle de la respiration. Ça fait l'idée. Ça fait. يلا نزيدو نكملو التمرين ديالنا. وقال لك le document 3 présente la relation entre donc عطاونا دوكيومون وقال لك فيه لا ريلاسيون بين الفوسفوكرياتين ولي فوا ايروبيك والروينه كامله. قال لك هذا والكونتراكسيون ميسكولير. قال لك هذا كيبريزونطي علاقه بين الفوسفوكرياتين ولا تي بي والاكسجين لي فوا ايروبيك والكونتراكسيون ميسكولير. واخا دونك نحاولوا نديروا واحد لاناليز ديال هذا الشيما. هذا الشيما راه مهم للوليدات. هذا الشيما هذا يلا تبع معايا مزيان نشوفوا كيفاش غنديروا ليه لاناليز هذا الشيما هذا. يلا تبع معايا الله يرضي عليك. دونك السؤال هو على الشكل التالي. قال لك à partir de l'explication de ce document. قال لك à partir de l'explication ديال هذا الدوكيومون هذا واخا اش قال لك مونطري صافي لا سكرينيتو نمحيه راه غيبقى اللايف اونغيستري ان شاء الله. دونك مونطري قال لك مونطري شنو هو غنمونطريو؟ مونطري كومون لا تي بي. قال لك بين ليا كيفاش الا تي بي مال الا تي بي الوليدات. قال لك بين ليا بلاتي نمسح باش نشوف لا كيسيون هي حدايا. مونطري comment l'ATP est hydrolysé en ADP plus PI au niveau de la fibre musculaire et comment cette fibre peut se contracter. Donc هذا السؤال هاد الأسئلة هادو الوليدات كادو. هذا السؤال اللي غادي حافظ ما يجاوب عليه بلا تمرين بلا والو. ما كيحتاجش تمرين. هاد السؤال هذا ما كيحتاجش تمرين الوليدات. ما كيحتاجش تمرين. قال لك وضح العلاقة بين l'hydrolyse ديال l'ATP en ADP au niveau de la fibre musculaire et comment la fibre se contracte. قال لك غدوي لي على الكونتراكسيون ميسكولير لا تي بي كيفاش كتحول ا دي بي بلس بي اي او نيفو دو لا فيبر ميسكولير. قال لك مونطري كومون.
هو ان ديك لا تيت ديال الميوزين كيكون فيها اي تي بي لور دو ريلاشمون. فاش كتبغي طرا الكونتراكسيون هاد لا دي بي هذا لا تيت دو ميوزين اش كدير ليه؟ كدير ليه غوليز اون ا دي بي بلس بي اي بلس انرجي. وهاد الانرجي هادي il va être utilisé par la tête de myosine pour le pivotement. غدير بها pivotement هاد الانرجي اللي جاتني من لا تي بي صافي. غدير بها البيفوتمون اي بوي غليسمون اكشين ميوزين كونتراكسيون مسكولير وغطرا ليا لا كونتراكسيون مسكولير. وي هذا ناسيونال تجريبي هذا حطيناه وحنا كنصحو فيه دابا. يلا دونك غنقزو هاد لا كيسيون باسكو سؤال ديال الحفاظه اللي حافظ غادي يجاوب سالينا كيفاش كدار لا كونتراكسيون مسكولير والعلاقه بين الاي تي بي ولا كونتراكسيون مسكولير. هاد الاي تي بي كنحتاجو باش ديك لا تيت دو ميوزين تحرك واخا باش كتحرك لا دير بيفوتمون صافي. يلا تبع معايا مزيان الله يرضي عليك تبع معايا. دونك دابا غادي ندوزو لاياش واخا. دونك لا راه هو اللي دو وي انا اللي قاديتو لحتو لحنا في الانستغرام ولحنا في الفيسبوك ودابا كنصحو فيه. علما ان بزاف الوليدات والله الا متبعين معايا جابوا دي 18 دي 19 في التجريبي ورغم انه في دي كيسيون اللي شويه فيهم الخدمه صافي. دونك فوالا هو اسماعيل كتب لكم الحفاظه. يلا نقلوها زيد نمشيو دابا لا كيسيون مونطري لا ريلاسيون. قال لك مونطري اسمع لا كيسيون مزيان اسمع لا كيسيون مزيانه هذه. قال لك مونطري اسمع مزيان مونطري صنت مزيان مونطري بين. هادو راه دي كيسيون اللي كيطلبوا اجوبه اللي واضحه وشفافه. مونطري اشنو غنمونطريو ليهم؟ مونطري لا ريلاسيون. قال لك بين العلاقه مونطري لا ريلاسيون entre quoi la relation mais la relation entre quoi entre la phosphocréatine la relation entre la phosphocréatine واخا معاياش la phosphocréatine la relation بين الفوسفوكرياتين et la consommation تصنت مزيان et la consommation ديال اش et la consommation du dioxygène représenté dans le document. Dans le document 2 هذا هو الدوكيمون 2 هذا الدوكيمون 1 وهذا الدوكيمون 3. في الدوكيمون 2 ولا هذا غيكون دوكيمون 3 ceci donc exploiter ceci pour vérifier l'hypothèse. donc في الدوكيمون 3 الوليدات دونك في الدوكيمون 3 دونك يلاه شفت هاد اللعيبه في البلون خاصنا نقادوها. دونك في الدوكيمون 3 montrer la relation entre la phosphocréatine et la consommation de l'oxygène représentée في document 3 هذا دونك اش غادي نقولوا للوليدات تبع معايا مزيان الله يرضي عليك وحل معايا وديناتك هنايا تبع معايا مزيان الا بغيتي تفهم تبع معايا مزيان. دونك وقال لك اكسبلواتي هاد ليبوتي هاد الدوكيمون بور فيريفيي ليبوتيز اللي كنا حطينا. دونك شنو عندي هنايا اللي كتشوفوا الاكسجين ها هو الاكسجين. دونك كيبان لكم هنا الوليدات ياك دونك ها هو الاكسجين واخا. دونك عندي هنايا الاكسجين تبع معايا مزيان. الاكسجين هذا سي الاكسجين. هذا الاكسجين كيدخل في الميتوكوندري كيطرا به لي رياكسيون ايروبيك ديال لا ريسبيراسيون. دونك هاد لا تي بي هذا اللي كيجيني كي بروفيان دو لا ميتوكوندري كيجيني من لي رياكسيون ايروبيك ديال لا ريسبيراسيون واخا. وهاد لا تي بي هذا اش كنديرو به الغونوفيلمون ديال الفوسفوكرياتين. دونك كيتزاد على اشنو كيتزاد على الكرياتين كيعطيني فوسفوكرياتين. تبع معايا مزيان انا غنوضحها هنايا مزيان كاع. عندي لا تي بي
اللي كيجيني منين؟ اللي كيجيني من لا ريسبيراسيون، اللي كيجيني من لا ريسبيراسيون. واخا هاد لا تي بي اللي كيجيني من الريسبيراسيون شنو كندير بها الوليدات؟ هاد لا تي بي هذا تبع مزيان الله يرضي عليك، كنحول به كنزيد عليه اشنو؟ لا كرياتين. شنو كيعطيني؟ كيعطيني فوسفوكرياتين. وهاد لا فوسفوكرياتين اش كندير بها؟ اش كندير بهاد الفوسفوكرياتين؟ ها هي كنجبد منها لا دي بي حتى هي. دونك شنو كندير بها؟ كتحول ليا لا دي بي واخا اون ا تي بي. وشوف هاد الحريره هادي وهاد لا تي بي هذا كنستعملوه لياش؟ في الكونتراكسيون ميسكولار. كيمشي يلصق في لا تيت دو ميوزين، كيمشي تفيكسا في لا تيت دو ميوزين باش نديرو به لا كونتراكسيون ميسكولار. كونتراكسيون ميسكولار. شوف هاد اللين هذا اونتر لا ريسبيراسيون والفوسفوكرياتين ولا كونتراكسيون ميسكولار. دونك هاد لا تي بي هو كيتفيكسا فوق لا تيت دو ميوزين لور دو ريلاشمون، وفاش الكونتراك كتبغي ترا كونتراكسيون كيتهيدروليزا لا تي بي اون ا دي بي واخا. وهذاك لينيرجي غتخلي لا تيت دو ميوزين دير البيفوتمون ديالها دونك وغطرا لا كونتراكسيون. وداك لا دي بي شنو غيطرا ليه؟ هاد لا دي بي غيرجع ليا واخا، ها هو لا دي بي غيرجع ليا باش كيبقى ديما كنروسيكلي نصايب منو لا تي بي ملي كتجي الفوسفوكرياتين صافي. دونك هادي راه سي ميو، هاد الشيما هادي راه هي هادي، هاد الشيما راه هي هادي الوليدات صافي. دونك كاينه علاقه بين لا ريسبيراسيون لا ميتوكوندري كتصايب ليا لا تي بي واخا باغ لي فوا ايروبيك اللي كيحتاجوا الاكسجين. دونك هنا فاش كندير لا ريسبيراسيون راني كنستهلك الاكسجين اش كيطرى ليه؟ كينقص، كنصايب لا تي بي. وهاد لا تي بي هذا شنو كندير به؟ كنجدد به الفوسفوكرياتين، كنزيدو على الكرياتين كيعطيني فوسفوكرياتين واخا. وهاد الفوسفوكرياتين اش كندير به؟ كنستعملو فاش في لي فوا غابيد ملي يلاه كنبغي ندير كونتراكسيون ميسكولار. دونك لا فوا الاولى اللي كنستعملو هي لا فوا ديال الفوسفوكرياتين. دونك دغيا كتصايب ليا لا تي بي ا بارتير دو لا دي بي بلس بي سي الفوسفوكرياتين كيعطيني ا تي بي. وهاد لا تي بي غنستعملو بور لا كونتراكسيون ميسكولار صافي الوليدات. دونك هذا هو لو ليان الوليدات، هذا هو لو ليان واخا صافي. يلا زيد كمل. دونك كمل. تبع مزيان الوليدات، تبعوا بارطاجيو اللايف اللي باقي ناعس فيقوا. اخر ليله عندنا نبقاو فايقين فيها هي هذه اخر ليله، وغدا قادو نعاسكم ان شاء الله. دونك شنو عندي اخر؟ غير القضيه ما تخلعوش من هاد القضيه نبقى فايق ولا زعما ايام لافاك كانت تكون عندنا خدمه بزاف في الليسانس وفي الماستر. كنا كندوزو لي زيكزامان اللي زعما دي موديول اللي فيهم 5 6 لي بوليكوب واخا بزاف اكثر من الباك 20 مره. وكتمشي ليكزامان وانت ما ناعش وكتمشي دوز وكتجيب 17 ولا تجيب 16، كتجيب مزيان 17 في لافاك راه شي حاجه، وكتجيب مزيان واخا. يعني ما تخافوش من الناس صافي. يلا تبع معايا مزيان الله يرضي عليك. دونك هنايا شنو عطاونا؟ غيزيدونا واحد دونك مونطري لا غولاسيون، نكتبوا لا غولاسيون صافي راه قلتها ديجا واخا راه قلتها. لا تي بي هيا نكتبوها، لا تي بي برودوي par l'ATP produit lors ولا نديرو lors des réactions إن les réactions aérobiques lors des réactions aérobiques صافي يعني اللي كيحتاجوا الأكسجين lors des réactions aérobiques est utilisé ليش كيتستعمل est utilisé pourquoi pour la phosphorylation راه شرحت لكم الجواب دابا غير كنكتبوا pour la phosphorylation كيتستعمل pour la phosphorylation ديال de la phosphocréatine ou de la créatine كيتستعمل pour la phosphorylation ديال الكرياتين en phosphocréatine.
دونك هاد l'ATP اللي كيتستعمل بالريسبيراسيون اللي كيجي من الريسبيراسيون كيتستعمل باش نجدو به الفوسفوكرياتين، يعني نديرو فوسفوريلاسيون كرياتين او فوسفوكرياتين. pour la phosphorylation de la créatine en phosphocréatine. Ça fait en phosphocréatine, c'est-à-dire renouvellement qu'il s'appelle pour le renouvellement d'ILH, pour le renouvellement d'ILH de la phosphocréatine. Ça fait qui va être utilisé, qui va être utilisé pour la contraction. اللي غادي تستعمل هاد l'ATP هذا اللي غادي تستعمل pour la donc هاد الفوسفوكرياتين غتستعمل pour la contraction de la comme source غتستعمل comme source مصدر ديال الطاقة comme source d'ATP. هاد لا فوسفوكرياتين غتستعمل comme مصدر ديال الطاقة ديال d'ATP. المال هاد l'ATP هذا comme source d'ATP au niveau de la tête, au niveau de la tête de myosine. Au niveau de la tête de myosine, pour la contraction musculaire. Pour la contraction musculaire. وبالتالي كنكونوا سالينا هذا السؤال المعقد اللي كيحتاج واحد الوصف بياني. دونك عندي هنايا بزاف المعطيات اللي غنحاولوا نكتبها. او نيفو دي تيت واش قلنا هيدروليز دا تي بي ولا فوسفوكرياتين او نيفو. والله ما فهمت السؤال ديالك اسماعيل، ما فهمتوش. يلا نكملوا. دونك خذوا الجواب. دونك غنتحولوا دابا غنمشيو لاخر معطى في التمرين هذا. اخر معطى في التمرين عنده علاقه بلا شين ريسبيراتوار، عنده علاقه بلا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف. دونك لا شين دي بروتيين ريسبيراتوار. غادي نشوفوا مزيان هنايا اشنو غادي نقولوا ليهم. دونك شنو عطاوني؟ الا لاحظتوا مزيان حاطين لكم واحد التمرين فيه لي بروتيين ديال لا شين ريسبيراتوار. واخا دونك داير بحال هكايا، عندي هنايا بحال هكايا، واخا بحال هكايا مثلا. واخا ولا نكملو نيشان ديريكتومون. واخا هنايا نديرو لا سفير بيدونكولي. تبعوا معايا الله يرضي عليكم، تبعوا معايا. مزيان. دونك هنا غنرسموا لي بروتيين ديال لا شين ريسبيراتوار مثلا. دونك هنا كاينه 2 مثلا، واخا هنايا 3، هنايا 4، واخا هذا الكومبلكس 1، هذا الكومبلكس 2، هذا الكومبلكس 3، هذا الكومبلكس 4. وهذه لا سفير بيدونكولي. واخا تبع معايا مزيان. وعطيناكم واحد دوني قلنا لكم باللي هذا ديجا نتوما عارفين وخاصكم تكونوا حافظينه. كيدير ليا لوكسيداسيون ديال NADH+، لوكسيداسيون ديال NADH+، ليش كيحولوا اون NAD+، كيحولوا اون NAD+. عطينا وحده وهنا حاطين لكم لي بيكينون، واحد لا بروتين اللي ما عندكم ما ديروا بها. دونك تبع معايا مزيان، تبع معايا. عطيناكم هذا الشيء هذا وقلنا لكم معلومه وحده. قلنا لكم سي كو غنستعملوا واحد، قلنا لكم à partir de l'exploitation de ce document expliquer comment se fait la production d'ATP. قلنا لكم كيفاش كتصايب l'ATP انطلاقا من هذه الوثيقه هذه. واخا هذه شنو هي؟ هذه ديال لا سفير بيدونكولي. هذه سي لا سفير بيدونكولي. هذه شنو هي؟ هذه سي لا سفير، سي لا سفير
pédonculée. صافي لا سفير بيدونكولي. تبع معايا مزيان. قلنا لكم انطلاقا من هذا الدوكيمون هذا فسر لي كيفاش كيتصايب لا تي بي. هذا راه بلا ما نبقاو نرجعوا ليه، هذا راه ساهل الوليدات، هذا راه ساهل. كيفاش كيتصايب لا تي بي؟ لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف خاصكم تكونوا حافظينها. صافي دونك شنو كيطرى لي؟ دونك au cours de la phosphorylation oxydative les protéines de la chaîne respiratoire qui دير oxydation ديالاش ديال les transporteurs de protons et d'électrons. Donc NADH+, produit lors du cycle de Krebs, formation d'acétyl-CoA ou la glycolyse, شنو كيطرى ليه؟ oxydation كيتحول NAD+, plus 2 protons plus 2 électrons. واخا وعندي ال FADH2 حتى هو اش كيطرى ليه؟ oxydation كيتحول FAD+, plus 2As plus et 2 électrons. هذا غير تذكير. دونك شنو كيطرى في الفوسفوريلاسيون اوكسيداتيف؟ اوكسيداسيون ديال لي ترونسبورتور ريدويت، هادو كيتوكسيداو وكيليبريو ليا دي زيليكترون، واخا كيحروا ليا دي بروتون اي دي زيليكترون. هاد لي بروتون هادو هما اللي كنصايبوا بهم الغراديون دي بروتون، وهاد لي زيليكترون هادو كنديروا بهم الريدكسيون ديال الاكسجين. واخا وتبع معايا مزيان. انا نكمل لكم الدوكيمون كثر، واخا هذا فاش كناخذوا منه لي زيليكترون. نفسر لكم كيفاش كيتصايب لا تي بي. ملي كنوكسيديو هادو كناخذوا منهم لي زيليكترون، واخا هاد لي زيليكترون ديالهم كيمشيو فيغ لو كومبلكس 4. الكومبلكس 4 لمن كيعطي لي زيليكترون لمن كيزيدهم على لي بروتون ليش بلس 1 دومي O2 كنقصدو بها O، واخا 1 دومي O2 اش كيعطيني H2O، وبالتالي كنكون حولت الاكسجين ل H2O. شنو درت هنايا؟ هاد لا رياكسيون شنو درت بها؟ سي لا ريدكسيون ديال ريدكسيون دوكسيجين اون H2O. صافي هي هادي، وبالتالي كنكون كونسوميت الاكسجين. تبع معايا مزيان كثر. شنو عندي اخر من بعد ملي كيطرى ليا هاد التدفق ديال لي زيليكترون فيغ الاكسجين اللي كيتحول ل H2O كنديرو به الريدكسيون، حيت الاكسجين هو لاكسبتور فينال دي زيليكترون. علاش؟ حيت عنده ان بوتونسيال ريدوكس طالع. واخا شنو عندي اخر؟ لي بروتون كيمشيو ليا فين؟ ليسباس انترممبرانير. لي بروتون كيمشيو ليسباس انترممبرانير، كيبقاو يتعرموا في ليسباس انترممبرانير. واخا لاكومولاسيون ديالهم في ليسباس انترممبرانير اش كتعطيني ان غراديون دو بروتون، ميمال ديال الالكترونات، غراديون دو بروتون كتعطيني اشنو؟ كتعطيني هذا اش كنسميو هذا الوليدات غراديون دو بروتون. قال مزيان غراديون دو بروتون. واخا دونك هاد الغراديون دو بروتون شنو كيخلي ليا؟ شنو غراديون دو بروتون؟ دو بار اي دوطر دو لا ممبران هنا كتولي بلوس وهنا كتولي موان. دو فات شنو كيطرا؟ كتحل ليا هاد الكانال ديال السير بيدونكولي وكيرجعوا ليا لي بروتون. واخا كيرجعوا لي بروتون، وفاش كيرجعوا لي بروتون شنو كيكون عندي؟ كيكون عندي سينتيز ديال لا تي بي. دونك لا دي بي بلس بي اي كيعطيني لا تي بي. صافي الوليدات هادشي اللي كاين. دونك عندي واحد لونزيم كاينه هنايا، كاينه وسط لا سفير بيدونكولي سميتها لا تي بي سينتاز. ملي كيرجعوا ليا لي بروتون كتحول لا دي بي بلس بي ل ا تي بي، كدير لا فوسفوريلاسيون. دونك هذا هو كيفاش كيتصايب لا تي بي. دابا شنو عطاونا واحد اللعيبه حنا غنزيدوها دابا. هو اخر دوني في التمرين هو هذا. تبع معايا مزيان. شنو عطاونا الوليدات؟ شنو عطاونا هنايا؟ قالوا لينا غنستعملوا واحد لينيبيتور، واحد الماده، واحد لا توكسين، واحد لا موليكول اورغانيك كي في بارتي دو لا كلاس دي زيكتيوتوكسين ناتوريلمون برودوي تما دون لي راسين ديال لي تيج سيغتان بلون تروبيكال. واحد النباتات السوائيه كيصايبوا واحد الماده، واحد الموليكول، واحد جزيئه توكسيك بور لورغانيزم. واخا علاش؟ حيت كتبلوكي. غنستعملوا واحد الماده اللي كتبلوكي الكومبلكس 1. شنو هي سميتها هاد الماده؟ سميتها الغوتينون.
غوتينون. قال لك هذا الغوتينون هذا كيبلوكي ليا الكومبلكس 1 ديال لاشين ريسبيراتوار. هذا الغوتينون كيبلوكي الكومبلكس 1 ديال لاشين ريسبيراتوار. واخا ما فهمتش السؤال ديال كهيبه. هذا ليسباس انترمومبرانير، هذا هو ليسباس انترمومبرانير. هنا فين كيكون عندي الغراديون دو بروتون صافي. دونك الغوتينون فوالا الغوتينون كتبلوكي ليا الكومبلكس 1 صافي وليدات. الغوتينون كتبلوكي الكومبلكس 1. قال لك قول لي السؤال اون اكسبلواتون دوكيومون 4 واخا اكسبليكي ليفي دو لا غوتينون سور لاغي دو سيكل دو كريبس. قال لك شرح لي كيفاش كتاثر على السيكل دو كريبس اولا كتبلوكي السيكل دو كريبس اي لا سانتيز دا تي بي، وكيفاش كتحبس لا سانتيز دا تي بي. دونك ساهله. هنا السؤال كان شويه معقد، الاستاذ يعطيكم شي حاجه فين تفكروا بزاف. واخا كاين غير واحد تقريبا واحد نص نقطه عليها، ولا تي بي راكم جاوبتوا عليه ديجا، غتجاوبوا عليه راه ساهل. دونك واحد نص نقطه اللي خلينا عليها، دونك اللي مايور راه غيجاوب عليها، اللي خطير بزاف راه غيجاوب عليها. دونك علاش هاد الروتين غتبلوكي ليا السيكل دو كريبس؟ حيت عندي هاد ملي كيكون عندي الفوسفوريلاسيون اوكسيداتيف يعني الكومبلكس 1 خدام، يعني ما انيبيناش بالغوتينون، ما حبسناش، ما مبلوكيش بالغوتينون. شنو كيدير؟ كي اوكسيدي ان ا دي اتش بلس اون ان ا دي بلس، وهاد ان ا دي بلس كترجع لو سيكل دو كريبس ليش باش كطرا لي الريدكسيون، كتحول من ان ا دي بلس كترجع عاوتاني ان ا دي اتش بلس واخا باش كترجع ليا عاوتاني وتاوكسيدا في الميتوكوندري في الممبران انترن صافي بالكومبلكس 1. الوغ دابا ملي الغوتينون كتبلوكي، دونك الان ا دي اتش بلس ما غتبقاش تاوكسيدا، غتبقى حاصله هنايا وما غنصايبوش ان ا دي بلس، ما غيرجعش عندي الان ا دي بلس. الان ا دي بلس ما غنلقاوش السيكل دو كريبس، ما غيلقاوش باش نديرو الريدكسيون ديال الان ا دي اتش بلس. ما عنديش هاد ان ا دي بلس لانه هنا ما رجعش، ما تروسيكلاش، ما كاينش روسيكلاج ديال الان ا دي بلس. دونك فوالا هادشي اللي كاين. بوغ كيفاش غيحبس لا تي بي؟ هادي ساهله. كيفاش غادي يحبس لا تي بي؟ الغوتينون كيبلوكي الكومبلكس 1، ما كايناش اوكسيداسيون، ما كاينش ترونسبور دي زيليكترون، ما كايناش ريدكسيون ديال الاكسجين اون نو واخا دو فيت ما كاينش بومباج دي بروتون H+ في ليسباس انترممبرانير. دونك ما كاينش روتور ديال لي H+ من ليسباس انترممبرانير vers la matrice. Donc ما كايناش فوسفوريلاسيون ديال ADP en ATP صافي. جو ريبيت، inhibition ديال الكومبلكس 1 او بلوكاج ديال الكومبلكس 1 بالغوتينون. دونك ما كاينش ترانسفير دي زيليكترون واخا، دونك ما كاينش réduction de l'oxygène en H2O، يعني ما كايناش consommation d'oxygène. Du fait, il n'y aura pas du pompage des protons, ما غيدوزوش les protons, il n'y aura pas un passage des protons vers l'espace intermembranaire. Ce qui fait ما غيكونش عندي un gradient de protons. وملي ما غيكونش ان غراديون دو بروتون ما غيكونش عندي روتور ديال لاش بلس من ليسباس انترممبرانير لا ماتريس، دونك ما غيكونش عندي فوسفوريلاسيون دو لا دي بي اون ا تي بي صافي الوليدات. هادشي اللي كاين. قولوا لي شحال ديال الوقت دابا دايرين درنا في اللايف؟ شحال ديال الوقت؟ جاوبوني الله يسر عليكم، سينو غنكملوا حتى الغدا. غدا مع ديك 11 ولا 12 نكملوا التجربه ان شاء الله.